بيان سور بوحدك راه ما عندك ما دير، كيخصك توجي، خاصك شي ناس فايتك، وبيان سور ناس فايتك ما يمكنش تمشي عندهم تقول لهم عافاك ورينا، يقول لك فهمتي سير بحالك من الاخر، ما باش نقول لك كلمه فهمتي ما يعطيك والو، على حقاش ماشي انت الواحد، تيجيو عندهم بزاف الناس، بزاف ديال الناس تيصحابوا واش ساهله بحال هكا، غادي يمشي السلام عليكم السي فلان الله يخليك بغيت هادي، لا تيجي يجري عليك اصاحبي، على حقاش ما كتسالوش، ما عجبتك الهضره هادي راه ما كتسال حتى شي واحد شي حاجه، راه ماشي صحه فهمتي، على حقاش الناس ولاو كيدويو في هذا الزمن بحال كيتسالوك شي حاجه. اهم حاجه في العلاقات هي كتقلب على علاقات مع ناس ما احسن منك، ما كتقلبش على علاقات مع الناس اللي لاباس عليهم، ما تقلبش على علاقات مع الناس اللي لاباس عليهم، ما ننصحكش بها، تقلب على علاقات على ناس احسن منك، ديزانجينيور، انت ديفلوبر كتقلب على ديفلوبر احسن منك، انت مهندس في شي مجال خصك دير علاقات مع ناس اللي فايتك في نفس المجال، انت خدام في شي مجال خاصك دير علاقات مع الناس اللي فايتك في ذاك المجال، هذه العلاقات اللي كنصح بها، وهذه العلاقات اللي تزيد بك لقدام، ماشي العلاقات مع الناس اللي لاباس عليهم لانهم صعاب، علاش صعاب؟ لانهم فهمتي تيجوا عندهم بزاف الناس، واحد جوج شافوا بزاف النفاق، عارفين بلا اكثريه الناس منافقين، ثلاثه فهمتي طلع لهم بنادم في الراس، من الاخر نجي كنقول لك الصراحه ما نبقاش ننافق لان الصوره ديالي ما كيكونش فيهم النفاق، بقات تكون معقول، وهذا الشيء للاسف واخا كتكون معقول وكتمشي عندهم كثر داك النفاق اللي شافوا، كثر داك التبلحيس اللي شافوا، وكثر داك بنادم فهمتي خايب، وكثر ليكزيكسبيرونس اللي تعرضوا لها ديال الغدر كيكلاسيوك بشي واحد بحالهم حتى تيثبت العكس. نكونوا واقعيين، ماشي الناس اللي لاباس عليهم خايبين، ولكن فريمون باش تولي لاباس عليك كتكون ما لقيتش شي مصطلح من غير هذا المصطلح، كتكون خيختي فهمتي، طلع ليك بنادم في راسك فهمتي، هذه هي الصراحه، ما باغيش ننافق فهمتي، كتكون خيختي من بنادم. شوف المقولات بحال ديال بيل غيتس وديال وارن بافيت ولا ديال حتى الممثلين تا هما توم هاردي، شوف المقولات ديالهم كيدل على انهم فهمتي دوزو في الحياه وانهم خيخو وصافي فهمتي، ولاو تيعرفوا بنادم فهمتي، وعادي عادي ما عندهمش مشكل هما. هادشي ما كيعنيش انا ما تنقولش لك ما ديرش معاهم علاقات، لا بالعكس فهمتي، تدار معاهم علاقات وكدار معاهم علاقات واعره، والناس الواصله اللي فريمون كونات واحد الثروه، ناس تنصحك دير معاهم علاقات، ولكن ماشي ساهل، هاني جاي كيف كنحاول الاخوان نكون واقعي معاك ونشارك معاك الاكسبيريونس كما هي، ما نبقاش نجاملك، وممكن نوصل لك نفس الفكره بواحد الهضره زوينه بواحد الطريقه دبلوماسيه، ولكن انا ما عنديش مع داك كثرت هكا تجيك من الاخر كنقول لك هذه الفكره هي قبلها ولا كاع لا تقبلها، ولكن هذه هي الصراحه، خذها الحاجه قلت لا باغي تاخذ فكر تعطي انت الاول، عاد ديك الساعه غادي تاخذ، ما كاينش لا يجي يحيد لك، ما فكر انت الاول تعطي وديك الساعه غادي تاخذ، ولكن الاكثريه الناس كيجي باغي ياخذ، وديك باغي تاخذ ما غادي تاخذ حتى لعبه للاسف. مثلا شي واحد كتلقى معايا في الشارع، السلام خويا السيمو سمعت يحلوا الشركات على برا، باش تنصحني نحل شي شركه على برا؟ صافي الدقيقه هذه باش كتعرفني علاش غادي نجاوبك؟ خويا السيمو الله يحفظك باغي نعرف شحال كتربح في اما، انا فين كنعرفك اصلا باش نجاوبك؟ ما كنعرفكش. خويا السيمو كيفاش درتي الاقامه في الطيران؟ خويا السيمو كي درتي الاقامه في مصر؟ علاش غادي نجاوبك؟ الا شرحنا في الانترنت كيفاش الغد تلقى ديك الطريقه التبلوكات، لان ديري بنادم كامل، واي حاجه كتولي متاحه لكلشي كتقطع، شي حاجه ما خاصهاش تبارطاجا عامه فهمتي، لان كاين شي ناس الا تجي تهرسها ما غاديش تخدم بها، كتجي كتمرمد عليها. مثلا واحد الاخ مصري فتبارطاجا كيفاش تمشي لجورجيا بلا فيزا وتحل حساب بنكي في جورجيا وتربطو بباي بال وكذا بحسن النيه. هذا الاخ هذا بعد ما بارطاجا جورجيا جا بعد شهرين سب كلشي اللي وندم، تيسب انه علاش ندم انه ورا الناس القضيه ديال جورجيا، لانه سدوا ليه الكونت حتى هو وسدوا الكونت تاع عباد الله كاملين وبلوكاو الكونت تاع عباد الله كاملين، والسبب هو بارطاجي. ملي كتبارطاجي شي حاجه خاص تعرف مع من كتبارطاجيها، خاص تبارطاجيها مع الشخص اللي فعلا كيبان لك انه يستحق وانه واقف وانه ولد الناس وانه كيخدم وانه جدي وانه معقول، عاد كتعطيه ديك الحاجه كتقول له تفضل تستاهل. هاد القصه كتعجبني ديال واحد الحبس، قال لك واحد الحبس كيجيو دوك السيكوريتي كيسلخوا كلشي الا واحد المحابسي، السيمانه الغد ليه تيسلخوا كلشي الا واحد المحابسي، بعد الغد ليه تيسلخوا كلشي الا واحد المحابسي، المحابسي دخلوهم شكلوا هذا جاسوس في وسط منا، مشاو شدوه سلخوه مزيان، قال له قول لنا والو خاص تقول لنا السر، قال لهم اودي السر راه هو البريات اللي كتكتبوا، راه البريات اللي كتكتبوا السيكوريتي كيقراوهم قبل ما يمشيو للعائلات ديالكم، علاه كيجيو كيسلخوكم. انا كنت كنمشي كنكتب راه السيكوريتي مهليين فينا وناس مزيان، انا شنو كنكتب راه السيكوريتي مهليين فينا والحبس مزيان واكلين مزيان، علاه كيقيلوني نتوما كتسبوهم وكدويو على المشاكل اللي كطرا في وسط الحبس، علاه كيزيدوا يسلخوكم؟ قالوا سمع الخوت اش مشاو داروا، ما مشاوش استغلوا الثغره. السيمانه الجايه ناضوا كيكتبوا الرسائل، شنو غادي يكتبوا؟ ودوينا مع واحد خونا اللي ما كيسلخوش، قال لنا بقاو تكتبوا رسائل زوينه وبقاو تكتبوا فيها وكتبوا راه السيكوريتي مزيانه وظريفين الله يعمرها دار باش ما يسلخوناش، ولكن راهم مساخط وكيسلخونا، شدوه حتى هو سلخوه حتى ولاو كيسلخ.
هاكا السيكوريتي بعد ما شافت الرسائل ديال الاخرين كدوي على داك خونا بانه حتى هو كيكذب وتيكتب داكشي زوين على عقالوه، شدوه حتى ولاو كيسلخوا ما بقاو تيعقلوا على حتى واحد. وهاكا السيد اللي شارك قضيه زوينه ما عرفش عامل يشاركها وخربها على راسو. بزاف الناس كتبارطاجي المعلومه، ولكن كتبارطاجي المعلومه العامه، بحال شركه على برا، بحال كونت بونكير. كيفاش اين شركه ما عادش حليتي الشركه، اين بنكه فاش حليتي كونت بونكير، اين كدا غيبدا يتهرب لك هنا. علاش؟ لانه مشاك فيك. ماشي بيان سور شكون اللي يعطي لي واحد الشخص اللي مقرب ليا وعارفني راني جيتي. انا لمن كنعطي لواحد الشخص اللي مقرب ليا وعارفو راه جيتي، هذاك اللي مقرب ليا كيعطيه لواحد اخر اللي عارفو حتى هو راه جيتي. ما كتبارطاجيش المعلومه مع اي واحد لان راه تجي خربه. واهم حاجه في العلاقات باقيين في القانون رقم 1 خاص تعطي قبل ما تاخذ هو الفولو اب. ماشي تمشي تدوي معاه مره واحده السلام عليكم راك صافي، خاص تبقى الاستمراريه، فهمتي، كتستمر مع على علاقه. مثلا نعطي دي زيكزومبل ديال الناس معايا دابا الاخوان باش ما يكثروش ستوريز. لوكا ديال الشقر باش يولي الصديق ديالي في 2012 كنت كنجري المحطه ديال التران، كنت لابس الكلاس مرت معذب، ما حيلتي الباليزه ما حيلتي الكلاس اللي لابس وكنجري. كان جا عندي يخطف معايا الباليزه، هز هو من جهه من جهه، كنجري وانا وياه، وصلنا للتران جينا في الوقت لاصق، ركب معايا صافا بخير كي داير. بيان سور عاوني، عطيتو النمره التليفون ديالي هو ما سالش. هو بيان سور دري سمارت تبارك الله، بقينا على اتصال، كيتصل بيا ما كيسولش على خويا الطريقه ولا شي حاجه. الو خويا سي مبروك العيد، صافا بخير كي دايرين مولانا الدار كلشي بخير، الله يبارك فيك، تهلا في راسك، نتمنى يكون كلشي بخير، الله يعاون تهلا. كيتصل بيا تيسول على مولانا الدار، كيسول عليا انا، ما تيسولش على المعلومه. بيان سور في الاخر شنو غادي ندير؟ دابا عنده لاكسي لكل شيء، اي حاجه محتاجها انا معاه، اي حاجه. بالعكس انا كنقول لها شحال درناها، كيفاش درنا، لا موديفي هادي من الاحسن دير هادي. اول حاجه عطا، فهمتي، تعاون معاه في الباليزه، شي حاجه اللي تبان لك انت تافهه لا تعاون، دير حاول تعطي شي حاجه. ثاني حاجه الفولو اب، خلى الكونتاكت. ثالث حاجه بيان سور غادي يبقى لي انا في بالي، دونك خصني نرد ليه، ولا بد خصني نرد ليه. كل واحد في التصويره اللي سابقه عندي معاه قصه ديال كيفاش ربطنا العلاقه، ولكن اختاريت ثلاثه، ماشي دوك الثلاثه زعما، فهمتي يعني، راه الا ما اختاريتش ما يبقاش فيك الحال. مخروج ولا من الاخر. المهم دوك الثلاثه غادي دوينا على الشجر حيدنا، دابا ندوزو لتوفيق. نجيو سيدي توفيق واحد النهار صيفط لي ميساج، كتب لي يا خاي سيمو، انا هو اللي كنماناجي لاباج ديال فلان والفنان فلان والفنانه فلانه، وتبارك الله الفنانه كبار في المغرب، انا اللي كنماناجي لهم لاباج ديالهم، ولاباج ديال الراديو الفلانيه انا اللي كنماناجي. الله يخليك، راه ممكن نماناجي لك حتى لاباج ديالك، نماناجي لك لي كومونتير، نماناجي لك لي ميساج، كلشي. هنا قلت هاد خونا هذا في شكل، على قداش كيجيني بحال هاد الميساج بزاف، ولكن علاش بان لي هاد السيد هذا معقول في نظرك؟ علاش السيد هذا بان لي معقول؟ لانه كيماناجي لي باج ديال الفنانه الكبار، كيماناجي لي باج ديال واحد الراديو معروف. يعني هنا انا جيت تقول هاد السيد هذا دونك تاقوا فيه هادوك، دونك خصني نتاق فيه حتى انايا. هي باش كنا تلاقينا، هاد السيد هذا ما تاقوش فيه هكاك، لانه تبارك الله كيعرف يدير واحد الحاجه، واللي كان دارها في الاول لواحد لا غاديو كيجيو عندها الفنانه، وبلي ما كيجيو الفنانه كيقول لهم شكون اللي كيماناجي لكم لاباج، سي فلان، وغادي كيتعرف على فنان. يعني حتى هو ما دارش العلاقه مع الفنانه غير هكاك، مشى عندهم قال ليه السلام باغيك تولي صاحبي، قال لها واخا، لا يعني كيقدم لها واحد السيرفيس، تيعطي عاد كياخذ، على حقيقتاش كيماناجي ليه لاباج، على حقيقتاش عنده تبارك الله شي حاجه كيقدمها. ولا صديق ديالي لانه جا في الاول قدم واحد الحاجه، من بعد غادي نولي انا خصني نقدم ليه. تعرفت عليه على 16 عام 21 عام، تبارك الله الحمد لله غادي مزيان في الحياه ديالو. وقت ما احتاج شي حاجه كنقول لها انا كاين شنو محتاج، ولكن علاش؟ لانه كنعاوني. يوسف بعجاله ما نطولوش، يوسف كنت في اكادير، ماشي صديق ديالي ديريكت، كان هو صديق ديال الاصدقاء ديالي. وملي كنا تلاقينا في واحد الرحله، كنت ضمتها في واحد الباطو، كنا خارجين كاملين، كان دوا لي قال لي انا راه كندير الديزاين 1 2 3. انا هو اللي خدمت الرشيد العلالي 1 2 3، وراني الخدمه تبارك الله اللي خدم الرشيد العلالي وعجبني داك الشيء. قلت له الصافي غادي نحتاجك صافي. من ديك الساعه ولا صديق ديالي، ومن ديك الساعه فهمتي كانت شي خدمه بالديزاين ولا شي حاجه، اول خيار عندي هو ندوزها ليوسف. بيان سور اول حاجه هي خصك تعطي. هاد الناس الحمد لله كاملين عطاو، كما انا الناس اللي تعرفت عليهم عطيت، هذه هي اول حاجه. ثاني حاجه كتخلي العلاقه، كتبقى على اتصال معاهم، ما كتصلش بهم باش تقول لهم بغيت، كتصل بهم هي باش تتصل بهم لوجه الله. وهكا يعني اول حاجه كتعطي. ثاني حاجه الفولو اب، كتخلي داك الفولو اب كتسول في بنادم، كتبنى العلاقه.
وملي كتبنى العلاقه صعيب الانسان يقول لك لا، فهمتي؟ ديك الساعه هو غادي يعطيك لانه هو كيحس بالدين، كيحس عطيتيه وانت راك ولد الناس كيعطيك. اخوان بعجاله لان السطوريات كثروا، واحد الوقيته ملي كنزيد سطوريه من هنا تولي تمسح لنا سطوريه من هنا وتولي هادشي كيتبلوكا. دونك ندوزو بعجاله ندوي على القصه ديال كيفاش تعرفت على المليونير المغربي مصطفى بالخياط، فهمتي؟ وانا ديك الساعه باقي ماشي مليونير بيان سور. كنت جالس كنتفرج في الغدا، داز في التلفازه في دوزيام مليونير عايش في مراكش، كيفاش عايش، اش كيدير. قلت في شكال. مشيت قلبت على الايميل ديالو، صيفط ليه ايميل او جو سوي سور كيجيو الالاف ديال الايميلات وما تيتسوق لهم. قلت ليه في ايميل انا من مراكش حتى انايا خدام في الانترنت كندير 26 دولار في الشهر، كيبان لي راه عندي باش نفعك، راه ما عندكش السيت عندك اللي عندك فيه مشكله، ممكن نعاونك في هادي، ممكن نعاونك هادي، ممكن نفعك في البراندينغ، ممكن نعاونك في الماركتينغ. هادشي وصيفط ليه. ها انا ها شكون ها فاش نقدر نفعك، ماشي بغيت منك واحد جوج ثلاثه، لا. صيفط ليه هذا الايميل هذا، لغدت ليه كيجاوبني تيقول لي السلام، ها النيميرو التليفون ديالي، اتصل بيا. اتصلت بيه عطاني لادريسه ديال الدار عنده، مشيت ديريكت للفيلا ديالو معايا في التليفون. قلت له راه فريمون اشنو خصك انا راه كنعرف ندير هذا الشيء، كنعرف ممكن نفعك في الماركتينغ، ممكن نفعك في هادي، ممكن نفعك في هادي. قال لي الله يخليك واش ممكن تجي نتلاقاو فيس تو فيس في الفيلا عندي؟ قلت له مرحبا عطيني لادريسه نجي حتى لعندك، وبيان سور مشيت حتى لعنده وبقينا على اتصال مده. وكان عرفني على واحد السيد اللي سميتو بن عبد الله، فهمتي؟ هذا راه كدوي على واحد ماشي مليون، كدوي على شي ارقام خيالي، كدوي على واحد الثروه خياليه. وهما بجوج كانوا عرفوني على واحد السيد اخر اللي عنده 3 ديال لي زوتيل 5 ايطوال في مره. وملي كنت جلست مع هذا الثاني هذا اللي هو بن عبد الله، ما قلتليش بليز راه ممكن ناخذ النمره ديالك، لا نو. قلت ليه انت تيبان لي خاصك واحد جوج ثلاثه، وخاصك الماركتينغ، وخاصك هادي وخاصك هادي، انا ممكن نقدم لك هادشي. هو قال لي الله يخليك ممكن تخلي لي نمرتك، وعطاني لا كارت فيزيت ديالو. ملي كنا واحد النهار كنتفرجوا في واحد الماتش في واحد لوطيل 5 ايطوال بلا ما نقول سميتو، ويقول لي فراسك هذا اللوطيل فاش جالسين مولا هو هذا راه صاحبنا، وقال لي راه ماشي مول هذا اللوطيل، راه مول اللوطيل الفلاني ومول حتى اللوطيل الفلاني، عنده 3 ديال لي زوتيل 5 ايطوال. ملي غادي نجلس ندوي مع داك السيد شنو غادي نقول؟ ما نقوليش واه تبارك الله عليك كذا عطيني النمره ديالك، حصات شيت هادشي. قلت ليه عندك دي زوتيل كيفاش كدير في الكامبين؟ كدير الكامبينز في جوجل ديال الاشارات؟ قال لي لا بدينا مع واحد الشركه بقيت كنصحو، لا سيميو هادي سيميو كذا. هو طلب مني قال لي بليز ممكن تخلي لي نمرتك، هكا عطيتو نمرتي. وهكا فهمتي ملي كتلاقى مع ناس واعرين كتكون عندك واحد الحاجه اللي انت فيها واعر، خاص في الاول تماستري واحد الحاجه، يا اما ديزاين يا اما ماركتينغ يا اما ما عرفتش شنو، خاص تكون واعر في شي حاجه وخاص تقدمها لدوك الناس. وشنو قلت؟ اهم حاجه في العلاقات هي الفولو اب. بيني وبين مصطفى بالخياط هذوك الناس مابقاش الفولو اب، لان دابا عندي علاقات كثيره، عندي ناس كثيره ديال الماركتينغ مركز معاهم، ولكن بقات معاهم العلاقات زوينه. في اي وقيته بغيت نرجعها خاصني ايميل واحد وباقي عندي نوامر التليفون ديالهم كاملين. الفولو اب المتابعه، يعني المتابعه، لان العلاقه كتوقف ملي ما كتبقاش داك الفولو اب. دونك انت عندك علاقه اليوم، بعد عام ما غاديش تبقى انت قاطع الكونتاكت، خاص ديما يبقى داك الكونتاكت باش تحافظ على العلاقه، وهذه شي حاجه مهمه. كثروا ولكن ندوزو بالزربه للقانون الثاني. القانون الثاني باش تبني العلاقات هو تكون انت صريح وما تكونش كتصنع، تكون انت كما كندوي معاك دابا انايا، وما درتش الحيتي قد جيت عاد جيت ندوي وشايف هاد اللعبه محلوله ما درتش ليها هكا. كتكون كما كدوي وكدوي بالطريقه ديالك وما كتحمقش راسك كيفاش كينبان وكيفاش ما كينبانش. ملي كتكون حقيقي عباد الله غادي تبغيك، واخا تكون خايب عباد الله غادي تبغيك. ملي تكون متصنع عباد الله غادي تحس بك وما غاديش تحملك. اللي علموك في المدرسه لاوحوا ديال الا مشيتي لشي مقابله خاصك تدوب بالفرونسي وبحال هكا كل 6 ساعات باين متصنع انت ما تحملكش عباد الله. صافي يكون عادي دوي عادي. انا نعطيك واحد ليكزومبل واعر قدام. اول مره غادي نعرف الاخ سوينكا غادي نتلاقاو في كازا، غادي نتلاقاو عن طريق واحد الصديق ديالي وديالو اللي سميتو بن علي. بن علي هذا اجي لاقينا غادي نتلاقاو فين غادي نمشيو ما نمشيو، اجي نمشيو نريحو في واحد المحل ديال الطاكوس ونتعارفوا ونجلسوا ندويو. شي سوينكا حتى هو بحال ما كيدويش ما تيجيكش ديك السلام عليكم وكذا جافا يا اخي العاشر صافا بخير كي داير لاباس. فهمتي حسيت من الدقيقه الاولى انه كنعرفو وحس هو بالدقيقه الاولى انه كيعرفني. اكثر من هذا ملي مشينا نكوموندي شنو طرا كامله كتدخل المحل كتقاد في الاسلوب ديال الهضره ديالها. هو السلام عليكم اختي هكا دار هذيك السلام عليكم اختي اشنو عندكم عطيني هذاك عافاك هذاك بقى تيدوب بواحد الصوت عالي وما مسوقش العباد الله اللي دايره به طبيعي. كيدوب واحد الصوت عالي تيدوي على طبيعته وكيدور هكا وهكا وتيتصرف عادي ما مسوق حتى شي واحد. عرفتي انا من وراها ملي اجي نكوموندي شنو تقول لي ديك البنت؟ قالت لي شكون هذا السيد؟ قلت لها الصديق ديالي. قالت لي فاش كان هذا السيد تيتصرف طبيعي ما مسوقش من الاخر. قالت لي صاحبك؟ قلت لها صاحبي. قالت لي والله الا عجبني بزاف. شتي بنت تعجبات بولد
ماشي لانه جعل السلام عليكم اختي لاباس بخير الله يخليكم شنو عندكم الله يخليكم في هذا المحل، لا صاحبي تضيع وقتك صاحبي كتضيع وقتك، كتحمق راسك صاحبي، بقى على طبيعتك دوي كيف ما انت، ما تحمقش داكشي اللي قراوك وداكشي اللي تفلاو عليك لاوحو، داكشي راه ما واكلش، ديال دوي بالفرونسي تخلي التليفون في اليد، كون شويه انيق، كون على طبيعتك، كون على طبيعتك، اخطر حاجه هي تكون على الطبيعه ديالك، ما كتكونش كتمثل، ما تكونش كتحاول فهمتي دير واحد الشخصيه اللي هي ماشي ديالك، لان كتبان كتورق، وعباد الله ما تحملكش ملي غادي تحس بك. ديال الناس دابا ما كرهوش يديروا ستوريه بحال هكا بزاف، تيهز التليفون كيدير تيقول لا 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 ما جيتش مزيان ما جيتش مزيان، صبر نبدل شويه الاضاءه، صبر نمشي نلبس، صبر نقاد اللحيه، صافي كتمرض راسك اصاحبي. التليفون دوي عادي عباد الله تعجبها، دوي عادي وطبيعي عباد الله غادي تبغيك، عباد الله طلعات لها التلفازه، طلعات لها ديك ونحن في اطار مقاربه تشاركيه الناس عائله، صافي هاد اللونجاج تطلع لعباد الله في الراس مرضوبين، دوي عادي دوي طبيعي عباد الله غادي تبغيك بلا ما تحمق راسك. واحد الدليل اكثر من هذا الشيء غادي تسول عليا في ليسي محمد السيس في الباك وبريمير اني بي تي اس، شكون هي اللي كانت صاحبتي ديك الساعه؟ كانت هي واحد السيده اغنى وحده في الليسي، كانت الوحيده اللي عندها طوموبيل ما كايناش عند الاساتذه، عمرها 18 عام كانت عندها طوموبيله ما كايناش عند حتى شي واحد في دوك الاساتذه، لان هي من عائله لاباس عليها. واش بيان اللي كتصاحب معايا انا على هذا الوجه الزوين، ولا على هاد الهضره الزوينه، ولا على هذا الاسلوب ديال الهضره اللي، ولا شنو عندي انا، شنو عندي قداش عندي الفلوس، كلشي كيكذب عليها، كلشي كيحاول يبين لها راه في النيفو ديالها، حتى واحد ما في النيفو ديالها، كلشي كيحاول يتنمق ليها، كلشي كيحاول يتبلحس عليها، كلشي لا كنتبلحسوش هنايا، حنا كنجيو ديريكت، كلشي كيمثل على هذاك الدور ديال انا راني في نفس النيفو، اليوم نمشيو لفينيزيا، اليوم نمشيو لكذا، اليوم نمشيو لهنايا، صاد فهمتي تضيعوا وقتكم كامل، فهمتي. انا اول مره غادي تدوي معايا الراق، جيت تدوي معايا عادي، قالت لي راه اليوم في الليل خارجين لفينيزيا، كانت في القسم اللي كتفوج معايا، كنت انا الكترونيك كانت هي الكترو تكنيك، كتفوج معايا، قالت لي اليوم راه خارجين حنا الدراري كاملين ناويين في الليل نتلاقاو في فينيزيا، واش تجي حتى انت؟ قلت لها لا اختي سمحي لي انا ما عنديش فلوس في فينيزيا، قالت لي انا نخلص عليك، لا انا ما قابلش في شكل ما عمر سمعت بحال هاد الهضره هادي، فهمتي بنادم تيجيك طق، هو راه ماشي قدرت كوموندي هو قدا وانا تيعطيني الوالد ديالي درهم من الصباح درهم من العشيه، انا داكشي فاش عايشه انت راه ماشي واش عايشه انت، راه من عالم وانا من عالم، علاش مرضى راسك بيا؟ سير الله يسهل لكم، واش تخلصي عليا ولا نخلص عليك؟ انا راني مريح مع ولاد الداخليه، بالمناسبه كانوا كيعجبوني ولاد الداخليه لانهم كانوا جايين من العروبيات، وكنت كنرتاح معاهم على ولاد المدينه واللباس والتشويكه والتمرض، انا ما عنديش مع داك التمرض، كانوا كيعجبوني ولاد الداخليه دون توليكا، فهمتي، لانهم كانوا كيجيو من نواحي ديال مراكش، دوك العروبيات رجال الدراري حارين، خليني لوا من اللباس ومن كذا ومن التشويكه، والديه كيصرفوا عليه، لا هذا بصيفطون والديه يقرا ما كيعرف حتى حاجه، كيعرف غير القرايه، كانوا كيجيوني على اللقان، انا كنبقى معمر، كنت كنبقى معمري مع ولاد الداخليه، وكنجلس كنقرا مع ولاد الداخليه بالليل، كنجلس كنقرا معاهم حتى كيجيني الناس ديك 10 11 الليل، وكنمشي بحالي لدارنا نبات، لان ما يمكنش نبات في الداخليه، ممنوع، ومسموح لي نجلس في الاقسام نقرا، ولكن ما مسموحش ندخل نبات. المهم تتكون شخصيه كما انت، ما كتحاولش تمثل، لان ملي غادي تمثل حتى واحد ما يجي يحملك، وزيدون الناس اللي لاباس عليهم اللي منهم ديك ختنا طلعوا ليها السمتاله في الراس، كلشي كيسمتل عليها، كلشي كيبين لها انه واعر، ما عمرها تلاقى لها الممثلين في الراس، طلعوا لها المنافقين في الراس، طلع لها كلشي في الراس، خصها واحد يقول لها انا فقير، هذاك ما عمر بان هذا الراجل هذا اللي فاد الليسي كامل اللي يجي يقول لك انا فقير، انا ما عنديش، انت عندك طوموبيله والديك تيعطيوك، انا راه ما عنديش. واحد حاول تعطي قبل ما تاخذ، زيد على داك الواحد الفالو اب، تابع مع عباد الله، ما تجيش تمشي دو مع مراد يعطيك الغد له، الفالو اب مهم. جوج خليك كيما انت، ما تحاولش تصنع، كون كيما انت، تبارك الله عليك الصوت وتهلا في راسك، حاول تميز في شي حاجه اللي تقدر تقدمها لعباد الله، جوج قدم لعباد الله وما تسناش المقابل، ثلاثه الفالو اب، الرابعه كون صريح وبلا هذاك، كون كيما انت. انا شحال هادي كانوا جدودنا على طبيعتهم، ملي بانوا واحد الناس متنمقين وكيلبسوا مزيان وكيدووا فرونسي كانوا عجبوهم، ولكن دابا ولا داك النوع كثير، ولاو الناس كيقلبوا على الناس الصريحين، مابقاوش كيقلبوا على داك النوع، طلع ليهم داك النوع في الراس. غنقول لك بحال هادي كنتي كتدخل لشي سيت كيقول لك راه باقا ساعه وغادي نساليو، شري دابا كتشري، دابا ملي كتدخل واخا تناوي تشري كيقول لك باقا ساعه، كتعرفوا نصاب كتسد عليه. هادشي اللي طرا بالضبط، الناس واحد الوقيته كتولي باغا العكس، كترجع للاصل،
واحد الميريكاني ديما كيبارطاجي تصاورو مع الفيراريات واللامبرغينيات، بارطاجا تصويره مع النك جداب بحال هكا. ديك التصويره جابت 3 المرات لي لايك اللي كيجيبوا التصاور ديال الفيراري واللامبرغيني. الناس طلع عليها التمثيل في الراس اصاحبي، الناس بغات ترجع للاصل، الناس باغا الاصل.